وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا إن الله يحب المتقين إن الله
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون ذلك بأنهم قوم لا يعلمون كيف فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا اشتروا بآيات
حكيم صدق الله